وهذا ردنا ثلج الليله. جنوب شرق المثلين 25 1140 حلقة سلاق 5 مترين بردية ولا أحلى. عشان في ننزل. ما شاء الله تبارك الله على البلد. أول مرة في جدة أشوف في بلد في جدة. والله. ما شاء الله. يا جماعة إلا في الليث ولا ياقي على ديرته جاي يسيل الله يكفينا شر. السد والله العظيم انكسر، والله السد انكسر. المويه مرة طخطخت. وهذا الآن تصوير إبراهيم أحمد من وادي سد الليث. لا اله الا الله. مرة بحر واحد خلاص. الهواء يمكن 200 معه. لا اله الا الله. مرة خلها بحر. يا ربي يا ربي رحمتك يا الله. يا ربي رحمتك يا الله. يا ربي ترحمنا برحمته يا الله. لا اله الا الله. ما عمره جاء. استغفر الله. يا رب رحمتك يا الله. يا رب رحمتك. ما شاء الله تبارك الله. هذا بحر واحد خلاص. لا اله الا الله. سبت 24/2/1400 25 اسف 25/2/1440. ما شاء الله تبارك الله. والله يا اخواني هناك ما هلا جابوا شيول، والمرور تحت ينظم السير. والآن هذا البرد من يوم الله خلقني ما قد شفت زيه. وأهل القرية هذه مقطوعين، شوفهم. ميسان بالحارث السبت 25/2/1440 هجري. قفل الباب. قفل الباب يا هوي. قفل. هنا واحد. تعال شوف السقالة. والله مرة. راسك بس.